مرحبا. الفيديو متاع اليوم باش نحاول نعرف الحاجة اللي قاعد تخمم فيها. الحكاية سهلة على الاخر، كيف تنجموا تشوفوا هنايا ثم حروف ظرف في وسط l'écran اللي هما يمثلوا حروف l'alphabet من A ل Z. نحب توا تلوج الحرف اللي يبدا به اسمك. مثلا انا اسمي فارس، باش نلوج الحرف الاولاني اللي هو F. Donc خذ وقتك ولوج الحرف الاولاني اللي يبدا به اسمك. تو من الحرف هذا نحبك تمشي لاقرب حرف احمر par rapport الحرف الاولاني نتاعك، مع العلم انه كان مثلا الحرف الاولاني نتاعك زاد déjà احمر، ميسالش من الحرف الاحمر هذاك لوج اقرب حرف احمر par rapport للحرف هذاك. خذ راحتك وديما ثبت لازم يكون اقرب حرف. وتوا من الحرف الاحمر هذا نحبك تمشي تلوج على اقرب حرف ازرق. نتصور لحد الان الامور واضحة. تو من الحرف الازرق هذايا نحبك تمشي تختار اقرب حرف اخضر، ولهنا ديما نعاود ناكد لازم يكون اقرب حرف. وبالطبيعه لهنا ما عندي حتى ادنى فكرة انا الحرف اللي وقفت عليه، خاطر déjà ما عندي حتى ادنى فكرة انا الحرف اللي بديت به. اما خلينا نمشي نزيد نقدم. لقيت الحرف الاخضر هذايا، نحبك تخمم في بلاد مثلا في l'Europe تبدا بالحرف الاخضر هذا. خذ راحتك خمم في اي بلاد تحب عليه. Parfait. ولهنا ثم حاجة قوية على الاخر، خاطر ثم عباد باش يخمموا في ايرلندا خاطر يحبوا يعكسوني، اما اغلبية العباد خمموا في ايطاليا. وكان خطفت الفازة خلي commentaire قول لي c'est bon و partagez مع اصحابكم خلي يجربوها. كان معكم فيس ال mentaliste، j'espère تكون عجبتكم الفيديو، وملتقانا ان شاء الله فيديو واحد اخرى. Allez bye bye، ciao ciao.